تيماكي زوشي. السلام عليكم، نبيلة معكم من اليابان. اليوم غادي نعرفوكم على تيماكي زوشي. تيماكي زوشي هو نوع من السوشي الياباني كيدار بالرز المعسل بالخل والمكونات، وكيتلف بورقة ديال النوري على شكل أنبوب ولا شكل مخروطي. الخاصية ديالو هي أنه ما كنستعملوش المكيسو الحصيرة، كنلفوه مباشرة باليد وكنتاكلوه بسهولة. هاد السوشي مشهور بزاف في الحفلات العائلية والمناسبات. كل واحد يقدر يختار المكونات اللي باغي ويلف السوشي بطريقته وعجب الصغار والكبار. تقدروا ديروا تيماكي زوشي بنفس المكونات ديال الماكي زوشي اللي وريناكم قبل. نقطع ورقة النوري على جوج. نحط الرز المعسل في طرف ديال النوري على شكل مثلث مقلوب. نضيف المكونات اللي بغينا فوق الرز، ومن بعد كنلفوه بحال بوكي ديال الورد. اليوم استعملنا الخيار، الأفوكادو، السوريمي، الخس، تونة مع المايونيز والبيض المعسل. ضفنا حتى المايونيز، وإذا كان عندكم الواسابي تقدروا ديروا مايونيز بالواسابي وغادي يطلع بنين بزاف. حتى الكريم تشيز، السلمون المدخن، ولا الهم مناسبين كحشوة. في اليابان كنستعملوا بزيت السمك الني، الساشيمي، ولكن حتى الدجاج المقلي، كاراجي، شرمة فراي، ولا دجاج ترياكي كيجيو بنينين بزاف. الوصفة سهلة بزاف، جربوها في داركم. طريقة تحضير الرز المعسل: كنخلطوا الرز مع السكر، الملح والخل. التفاصيل في هذا الفيديو. البيض المعسل كنطيبوه بالبيض ونزيدو السكر، الملح وشوية ديال صوجة على حسب الذوق. الطريقة كاملة في هذا الفيديو. تونة مايونيز: كنخلطوا التونة مع الصوجة، الإبزار والمايونيز مزيان. شكرا بزاف على المشاهدة. إذا عجبكم هذا ال recipe ديروا like وسجلوا في القناة. خلينا نتعلموا أسرار المطبخ الياباني مع نبيلة. نتلاقوا في الفيديو الجاي إن شاء الله.